السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حياكم الله. هاسنا نجبد شوية وجهي. نجبدنا وجهنا نهار كامل قال لك لاصقنا في الكاميرا. يا سيدي دكتور أروح لينا اليوم نربيك. اليوم شتي قلت لي أنا يا وليد العسكر ونشك من العسكر، مع أني عمري ما تكلمت على العسكر، الجيش الوطني الشعبي، ولكن بما أنك اتهمتني أني شكام خلي نكونوا شكام. شوف أنا الحاجة الوحيدة اللي نقدر نقولها لك أنه الجيش الوطني الشعبي الجزائري يعني رجل ما فرط حتى في ذر التراب الجزائر، رغم اللي صرا ما صرا في الجزائر، ولكن ما فرط حتى في ذر التراب البلادي. مش كيما نتاعك جيشك سبتها مليلة تنصرت الحالة عندك. على كل حال أروح نربيك شوية. أروح شوف نفهمك الجيش الوطني الشعبي. شوف الحكومات في الجزائر جات وراحت، جاء وراحوا وزراء رؤساء جاء وراحوا ولكن الجيش باقي، رجال الجزائر باقيين. شوف منذ سنة 1962 منذ استقلال الجزائر بعام غدرتني، هجمت على تندوف وبشار بحجة أنها أراضي مغربية، لأنك دولة وظيفية، لأنك تكلمت على وظيفة الجزائر. أروح نفهمك شكون هي الدولة الوظيفية أنت ولا أنا. بما أنك دولة وظيفية، جات فرنسا غنات لك في ودنك، قالت لك أنا سنة 1952 درت اكتشاف اللي هو في تندوف غار جبيلات، قناطير مقنطرة من الحديد. أنت سير الريوق نتاعك. قالت لك الجزائر ما زالت مكسورة، هذا وين خرج من حرب ما عندها والو، اهجم كش ما تدي تندوف وبشار. هجمت انت كي الهيشة، انت هجمت، ولكن انت طحت في الرجال، اللي انت ما قدرش تديرهم. ولكن بقات الايام هكذا، زاد جاك مهوري بومدين. سنة 1968 كانت اتفاقية إيفيان، معاهدة إيفران. معاهدة إيفران أهم بند فيها أنه عفى الله عما سلف، والجزائر والمغرب دول شقيقة جارة، والجزائر توقف مع المغرب في أعدائها، والمغرب توقف مع الجزائر في أعدائها. سنة 1972 ب4 سنين تم الاتفاق على معاهدة أخرى اللي هي ترسيم الحدود، لأنه كان فيه شوية جد. اتفاقية ترسيم الحدود وتجديد الاتفاقية اللي سبقت، يعني تثبيتها، لأنها كانت تتجدد اوتوماتيكمون كل 10 سنوات، وتثبيت الاتفاقية الأولى اللي هي اتفاقية إيفران 68. من عام عباك حنا نهار دينا الاستقلال كانوا جارنا من هنا، كانوا الاسبانيول لي اسبان. في 73 في 72 الاتفاقية، في 73 هجمت نتايا على من؟ على الصحراء الغربية. فهمنا أنه هذه عقليتك كيما ولاد عمك بني صوص، هذه عقليتك اللي غفلت تديلو رزقه. احنا غفلنا، كنت حاب تاكل، غفلوا البوليزاريو حبيت تاكل انت هكذا، واللي فيه نقا ما يتنقى، كيما عندنا واحد المثل اللي يقول اللي فيه نقا ما يتنقى. صافي هذه طبيعتك انت هكذا. صافي غير لو كان نغفل انا ترشق لي الموس في ظهري. في 73 انت درت البوليزاريو من البوليزاريو وظليت في هذاك المشكل. الجزائر وقفت مع الأشقاء الصحراء الغربية وجابتهم مع الأراضي الجزائرية، والمشكل تاعك عند الأمم المتحدة. دبر راسك مع الحق، لا قدرت تلحق، قال لك هنا شوك هنا. على كل حال، كل ما الحكومة تجي جديدة تتكلم على غار جبيلات، استخراج الموارد من باطن الأرض، تديروا مشكل للجزائر. كل ما تجي حكومة تتكلم على استخراج الموارد من الأرض، تديروا المشاكل الجزائر. ونجحتوا، دخلتوا الجزائر في نفق مظلم، خصوصا بالعشرية بعد ما توفى هو بومدين، الثمانينات، المظاهرات كذا، الفيس، دخلتوا الجزائر في عشرية. نجحتوا
بون ماكمش نتوما دولة وظيفية اللي نجحوا هما الدول الغربية، وانتوما كو بس تغدي وتعشي وتسكنوا هذا وتمدوا الصوارد وتمدوا السلاح. على كل حال دخلت الجزائر في نفق مظلم. خرجت الجزائر عدت الأزمة نتاعها الحمد لله اللهم لك الحمد. بدات الجزائر عاودت رجعت نخرج الموارد. كل دقيقة تنوضوا تبكيو، ها الامريكان، ها فرنسا، ها فلان، ها فلان، ها فلتان. الجزائر بدات تدور وتحوس على دولة تعاوننا وين انها تجيب لنا تكنولوجيا وتعاوننا كيف نخرجوا هذا الموارد اللي هي خصوصا غارج بيلات. امريكا وفرنسا بداو يسوموا بسعر التراب. هنا الجيش ما فرط حتى في ذره من التراب الجزائري، قال لك لا، يقعد الحديد في التراب وما تديش برخص التراب. ساومتونا حتى انتم والفرنسيين، ساومتونا حتى بالقضيه الصحراء الغربيه استقلالها مقابل غارج بيلات، ولكن الجيش الوطني اللي تتكلم عليه انت رفض. الكبرانيت اللي تتكلم عليهم انت رفضوا. الحكومات كانت متعاقبه تجي وتروح. ها قتلتوا لنا رئيس بوضياف، ها دخلتوا الجزائر في ارهاب. المهم درتوا ما درتوا. على كل حال الجيش هذا اللي قاعد تتكلم عليه انت رفض انه يمد رزق الجزائر بسعر التراب او مقابل حاجه أو لا. لما جاء عمك تبون اللي ضلوا تضحكوا عليهم دايرين عليه اللايفات، الرجل اللي نشوفه انايا بالنسبه لي انه اعظم رجل، حتى انه بالنسبه لي احسن من بوندين، لانه الانجاز تاع غارج بيلات الناس ما تعرفش القصه تاعو. سال عليه الدم غارج بيلات، سالت عليه دماء مش دم، دماء اوديه غارج بيلات. لما جاء هذا الرجل في 2019 وبقى يجري ويركض ويحوس على شريك، وكانوا الأشقاء ونسميهم الأشقاء الصينيين وافقوا انهم يجيوا يعاونونا في هذا الموضوع وجابوا لنا التكنولوجيا، مباشرة انتم رحتوا تشكيوا وتبكيوا. هذاك وزير الخارجية تاعكم من بلاد لبلاد. جاء البهلول هذا تاع امريكا ترامب، هذا سخون هكذاك في 2020 على ما اظن ولا 21، كي الجزائر دارت اتفاقيه مع الشناوه وجاو شافوا غارج بيلات، سخن ترامب واعترف بماذا؟ بمغربيه الصحراء. ذكر في واش؟ لانه غارج بيلات داوها الصينيين وما داوهاش الامريكان والاوروبيين. او بقى نحكي لك التاريخ انا باهي يبقى الاجيال باهي يفهموا شو السياسه. السياسه ماهيش دكتور في الجامعه يجي يحكي يعطي رايه الدكتور في الجامعه، ولكن السياسه دهاليز كواليس. فامريكا ترامب اعترف بمغربيه الصحراء لانه غارج بيلات طار من يده. وش زاد دار ترامب؟ ما كفاهش هذا الامر، زاد خلى بني صوص يجيو يديروا تطبيع مع بلادك ويمدوا لك التكنولوجيا اللي ما عندهاش الجزائر، الدرونات من الجيل الثاني. علاه درونات؟ باه يضربوا القطار اللي طالع من تندوف الى مستغانم ولا وهران. فهنا الصين يعرف المصالح نتاعو. هنا اتحد الصين والاتحاد وروسيا باعطاء التكنولوجيا المتفوقه على التكنولوجيا عطاتها لك بني صوص، وهي غواصات الثقب الاسود، كورال، وتصنيع الصواريخ في الجزائر، والدرونات من الجيل الرابع، الغواصات من الجيل الرابع، يعني بجيلين، يعني الدبانه ما تتنفش. فبالنسبه للجزائر انها فازت بهذا الصفقه، ومن ثم بقات الجزائر تتسلح الا بالتكنولوجيا الاخيره. تتكلم انت على الاس سي 57، واش راك تتكلم انت 34 35؟ واش كتكلم انت؟ واش كتكلم؟ وينك انت؟ وينك؟ خلاص الجزائر دخلت في ملعب الكبار، حب من حب وكره من كره. واني نقولها لك وخلي تخلى، كلش كاين
اللي تشوفيه في روسيا كاين هنا. روسيا كبيره كروسيا صغيره، برك هذا ما كان. هذيك عندها